في ال convocation اللي تنادت عليا مؤخرا، كنت في الفرقة ديالي كنتريني انا وآيت بودلال. ديك الساعة كانت 12 يمكن، كانت هنايا. صافي، مع سالينا l'entraînement مشينا كنجريو لل vestiaire باش نشوفو في التليفون، جاب الله شديناها live. صافي، من بعد بقينا كنتفرجوا حتى سمعت السمية ديالي. صراحة ما فهمتش، كان عندي واحد الشعور لا يوصف، حيت حلم ملي كنت صغير، ملي دخلت تقريبا l'académie وانا كنت كنحلم باش نجي للمنتخب. الحمد لله كنت كنجي تدريجيا، ودابا تنادى عليا في الفريق الكبير، شي فخر كبير ليا ولعائلتي والجميع اللي كيتمناو لي الخير. هذا فخر ليا كبير، كنشكرهم بزاف، وكنشكر الناخب الوطني السي وهبي على هاد ال convocation، هاد الثقة اللي دار فيا. وان شاء الله ما نحشموش لا staff لا الشعب اللي كيتسنانا نديرو شي حاجة مزيانه في coupe du monde. الصراحة مجموعة واعرة بزاف، ظريفين، ما حتى واحد هنا ما كيحس.